آه، توجيهات عاجلة من عبد الإله بن كيران إلى أعضاء حزبه. بن كيران يطالب أعضاء البي جي دي بتجنب التعليق على بلاغ الديوان الملكي. فقد وجه السيد عبد الإله بن كيران الأمين العام لحزب العدالة والتنمية أعضاء وقيادات الأمانة العامة للحزب بعدم الحديث أو التعليق على بلاغ الديوان الملكي الذي وبخ فيه حزب العدالة والتنمية، وأعلن رفض الابتزاز بالقضية الفلسطينية. وأفاد مصدر مطلع بمجموعة من الصحف بأن الأمين العام للحزب عبد الإله بن كيران يشير إلى أن منع كافة أعضاء الحزب ومسؤوليه من التعليق بأي شكل من الأشكال على البلاغ الصادر عن الديوان الملكي، وعدم تقديم أي تصريح حوله إلى حين اجتماع الأمانة العامة للحزب لتدارس الموضوع. وأشار بلاغ الديوان الملكي إلى أن البيان الصادر عن العدالة والتنمية الذي عبر فيه عن بعض المواقف التي تخص القضية الفلسطينية تضمن بعض التجاوزات غير المسؤولة والمغالطات الخطيرة فيما يتعلق بالعلاقات بين المملكة ودولة إسرائيل، وربطها بآخر التطورات التي تعرفها الأراضي الفلسطينية المحتلة. كما أكد الديوان الملكي أن موقف المغرب من القضية الفلسطينية لا رجعة فيه، وهي تعد من أولويات السياسة الخارجية للملك محمد السادس أمير المؤمنين ورئيس لجنة القدس. وتابع الديوان الملكي أن القضية الفلسطينية في مرتبة قضية الوحدة الترابية للمملكة، مضيفا هو موقف مبدئي ثابت للمغرب لا يخضع للمزايدات السياسية أو الحملات الانتخابية الضيقة. وتابع الديوان الملكي أن السياسة الخارجية للمملكة هي من اختصاص الملك بحكم الدستور، ويدبر بناء على الثوابت الوطنية والمصالح العليا للبلاد، وفي مقدمتها قضية الوحدة الترابية. إذن في السيد عبد الإله بن كيران وجه مجموعة تعليمات للحزب ديالو باش ما يعلقوش على بلاغ الديوان إلى حين اجتماع الأمانة العامة للحزب. في انتظار تطورات هذا الملف دعمونا باللايك والاشتراك ديالكم، وشكرا لكم على المتابعة، ومرحبا بكم في قناتكم صحراء نيوز.